سلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا. شلونك استاذ؟ تفضل استاذ. شنو هذه؟ ها استاذ، هذه معاملة شخص عزيز علي، بصراحة قرايبي. خوش ولد، بس الأهم من هذا ثقة. أبو أحمد؟ نعم أستاذ. كم درجة باقي عندنا؟ بس وحدة. أدري أستاذ بس وحدة. يا أخي إذا تدري يعني تكلفك. أنت تؤمر. وتدير بالك علينا وتبحبحها. صار وتدلل. أبو أحمد، أخذ الجماعة للجنة للقاعة حتى نكمل المقابلات. أحمد خليل عليوي. السلام عليكم. عليكم السلام. تفضل ابني. استريح شوي، اريدك تركز ويانا. الله بالخير. الله بالخير. اريدك شوية تهدأ، تركز. وين ساكن؟ استاذ بالبيعة. اهلا وسهلا بك. ابني احمد، البحر الابيض سامع بيه؟ نعم استاذ، اعرفه وسامع بيه. كلش عاصف. كم دولة طلع عليه؟ راح ابسط لك السؤال. ما هي الدول التي تقع على ساحل البحر الابيض؟ ها مو تقول سامع بيه واعرفه، بس مو مشكلة. شنو عاصمة الأرجنتين؟ ابني لا ترتب، واهدأ وركز، أسئلتنا سهلة. أنا راح أتعاون وياك، راح أسألك سؤال بسيط جدا. عدد لي المحاصيل الصيفية في جمهورية باكستان الإسلامية. أستاذ الله يخليك، أخاف متوهمين، ترى أنا ما جاي على درجة سفير، أنا جاي على موظف استعلامات. ابني أحمد، إحنا اللي نعينه لازم يكون عنده خلفية ثقافية. أحمد، أشو كلش ما تعرف؟ أتمنى لك التوفيق، وتفضل ولا تروح بعيد، وابقى انتظرنا. لا هاي هي، تدرون أنا الكروة اللي جيت بيها من البيت هي مصرف عائلتي هاليوم، وأصلا متداين هدين. تافه. شلون يعني؟ سخيف. اقول لك عفي على مديرني خما صعبة الاسئلة. ناس لا عندها لا ذمه ولا ضمير، معيشين الناس بالامل وماسعينها بيناتهم. تراني يتيمة ومسؤولة عن 4 اخوات، كبيرات بالثالث متوسط، ارجوكم تساعدوني. اهلا وسهلا بك. احنا جايين على مود نساعد الفقراء، والله فوقانا. استريحي بابا استريحي. راح اسال السؤال كلش بسيط. انت ماكله الرمان؟ اي طبعا استاذ. زين، اذا جبت الرمانه وقسمتيها بالنص، نص هنا ونص هنا، تقدرين تعرفين عدد حب الرمانه بهذا النص وبهذا النص؟ زين بابا، من هو الرئيس الامريكي العاشر؟ شنو ما شايفه همار؟ ما مرة من شارعكم؟ اي شايفتها. بنتي ايش عجب ما سالتيهم؟ اتمنى لك الموفقيه، وانتظرينا برا ولا ترحين بعيد. شلون الاسئلة؟ يا معودين خلينا ناخذ نفس، هي مقابله لو يوم القيامة. شلون يعني؟ اول ما دخلت فتحوا لي الحاسبة واشتغلت الاسئلة، قالوا لي دخلنا على الانترنت ودخلنا على الوورد ودخلنا على الاكسل واشتغلت الاسئلة. يا معود، اصلا حاسبه ماكو بالقاعه، واني كنت بالقاعه ماكو حاسب. ايه صحيح ماكو حاسبه كبيرة، بس انتم ما شفتوا قدام المدير اكو لابتوب، وانا اخوكم صفنتهم ماكو سؤال سالوني عليه ما جاوبته. مثلا قالوا لي دخلنا على اليمن، خلينا نشوف شكو ماكو. انا قلت لهم اليمن شنو؟ هي انا راح ادخل لكم على الصين. يابا. وبنقرتين الصين كلها قدامي. وصلت للصين؟ طبعا ما شفت قد تاخرت عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. سريع. شكرا استاذ. ليش مخبوص بابا؟ شوية دهدأ على كيفك، استريح، خذ نفس. وين تسكن؟ باب الشير استاذ. لا مع الاسف. استاذ خير، فماكو شيء، بززتني. بابا هاي الوظيفة بتفيدك. ليش استاذ؟ ابني هن 3 درجات وظيفية وبالحسينيه. تندل الحسينية وين؟ لا والله. بابا هاي جاي من الخالص بفرع. استاذ الله يخليك، فدوى لعينكم، حتى لو بالخالص هم عينوني. رجاء هدوء حتى اقدر احكي وياكم. هدوء هدوء. اليوم خميس وباكر جمعه. باكر اريد التواجد بساحة التحرير. نعم استاذ. حتى نقرا لكم النتائج، وبنفس الوقت مظاهرات ضد الفساد الاداري والمالي. يا الله، لكوننا كلنا دفاعا وحبا للوطن. نموت نموت ويحيى الوطن. نموت نموت ويحيى الوطن. نموت نموت ويحيى الوطن. نموت نموت ويحيى الوطن.